علي كاينين جدة وين اسكواش قول لي شيخ وشيخ دا عام 55 خذ ما ينو بيدو شيخ لاقي كما صاب وشيخ جيفلو لوزي لاقي خدم لا كارطوش اتنت ليش اللي بولي بديت خدم اسكواز النص والحقاره وتخلي ترى مليح لا فمي الله يبارك مقرت شيو بالجهد السمورة يويد ربي خدمة يلوزين الراجينا مكاينش سي الميجيريا اللي هنا الكل أعيان تسنى لغة المدني ثقافة يلوزين من مية حوايجين ما يخصو خدمة يدنا خدمة ترانكيل وفاني ترانكيل سي بون الوقت اللي شي وعرض تخلص باش تصف التخلص زيون يا حبيب بابا يجمعن 6 شهور ابري قال غيلقاو بارا ولا مكمل غاشي ابري شغلي ديال الكيراني وبلي يجي في لك لاختاني هادشي اللي صورة نعتبر قريك يا راه تخلصوا سي 1995 دايا كاع خدمة تروحو شغالة هاد القيمة ذاك 3 شهور 4 شهور تروح هاد القيمة 6 شهور 7 شهور هذا هو الدواينو هذا هو الصباح ما تقلعها بروميير دي شوز تصير غاخد فوشينا ابري السطلا ابري السواق القهوة ابري بين الجويات 9:30 ل10 غاد فاضو جا الدورة هاد غالا في الجويات 11 هذا غير الصباح شد على الماكلة 12 الفطرة ابري هاد صار شوية من جوال 4 الفا هذا ماشي لا التلفزيون تيكوات تشوفي عندك الشريحة خاصة إلى تيلي زايد يا ويلي سندا ومن بعد سينا الساعة أنا غنفصل الساعة هذا اتصالت إلى تلاحق أنا مقلعة الصباح هذا وجه الله الصبح ما تقلع هذا ثاني بروميير دي شوز ما يسوي على الشغل القهوة السيولة غادي تمورت دي فوا السيولة غيوا دي فوا السيولة غيوا دي فوا السيولة غيوا ذاكي ثورة غورك كتخدمض أتقضوض أتزلط أتحوصل أتزعفض أتسناضي قل حيوضي بوخام مثلا ربيط وبلي جات اللاغة ياسر شحال العقل بس حتى كما لا تروحوا أبغى الحاجة أي عيون العقل يجي أي ناخذ عامين شفوه في الناس ثورة الحاجة غاتشد مكتي غادروح تشد داوي ما يبغى البس بولا حبسة أما حبسة غاتشد مكتي ماشي كيف واسمها غير الغطاس الساعة غادر إنو يتقرا حيليه روح تحوس هذاكي روح بورفيلي روح هذاك وكسيكتو كي كان خير فوالا يعني الحمد لله الصحة تايض سي بون سي بارك ربي يعني لهلاك كي تنتو هكا إبا السفن داينا تاكي تتفض كيلومتر كان الساعة هذا شو إلا يمون دا حبيبي وداخل إبا نسي يخدم لكلش أشو يخدم وغير دايرة السكوت الكاغد اللي تسنجا كان الساعتين ولا قال غسل السكوت شوف اللي ولا ثنين الماركة مثلا سكا دوما وراه يكونترولي يبقى سهلة أبك خدمة تراك دينا الصح يعني مزرعة باراج لادي الدوراسي القلام بقوازاز أمريكا بالغاشي الوالد قوازارة أتين تهضر انتو هكا إلا وشوفها ما إلا وشوفها مغارب لاني قاعد يقارن سلها لا ولا تاكي مشاري ذاك شر ذاك إلا وين يقارن يقواز بالك الحاجة زايد
بالك تمود لهلاك وايض. الور الساعه قلق نتراجو تحكم فلان غير الغربه افريد غلقنت فلان فرمان فلان غلي فانتير ونسعد ديالو مورثنا قلق ذي محبس بلا شرع. قالينا يورو اسكواس وسمانه وين وكليد الدير يموت الله يرحم ربي يموت داكي ابري شي تموت لو بوفر مالورو مسكين ثورة كميتي دمكتير تسرو ماشي الدنيا تبغي لا ثورة هكا ربي يسر كاني على خاطر السا الدنيا تيوضر الطرف باش كاين الحال كوي لا غاشا اما كن نضمع ونضمع الدنيا تغصب. شوف هذا الموت سلا واتيلي اش ما تسدد الاولى انا غير اروح ما قوالا ورك السنه ما هو قوالا راك السنه يوضد واش يوضد الموت على خاطر الموت توسكي دار كازاتك توسكا تشيا وزرم الماء تلحق. فوالا هادي لا شوف راين وانا بكا أمك أتقنم تكون ويسلي جاناكي ما تيتسقما من غتريب مسماضي. لا نتراجو الفرنسي تقرمز لا ريجينيراسيون نكوني نعدى داير أين لأن خدمتي لهنا ديريت تراث قدر غرون تمسوالو تتسلغ في الفاميليا هذيك ملغ فراوي ما كلاني الكل الفاميليا وشي افي حبيب نينو افي ضولا نينو دوك فلاسي تسلا دوك فلاسي.